ستشاهدون في هذا الفيديو سي ديفيز واحد البرودوي، واحد العدد كيديفيزي الضرب ديال العددين، فوقاش نقدروا نقولوا ان كيديفيزي واحد فيهم الا كان البي جي سي دي مع الاخر كيساوي واحد. اين فوا تشوفوا ان ديفيز واحد البرودوي ديال دو نومبر خاصكم تجيني شان براسكم لو تيوريم دو غاوس. هادشي طويل الخوت. المهم الله يرزقنا الصبر. ان يقرا ان عباره بغينا نبينوا انها صحيحه لكل ان من ان ايطوال، لان الحد الاول هو واحد. نديرو الترجع. منهم نجانا الله واياكم منهم. مع كل الاحترام والتقدير، الا شافك درتي هذه يقدر يعطيك زيرو. بلوس بي في ايتيكالا 1. حيت بوزو مشى من هذه كتعطينا هذه، من هذه كتعطينا هذه. الا لقينا عاوتاني هذه كنستنتجو هذه هي بوزو فيها ليكيفالونس بري. اشنو تساوي واحد اش جبل لنا هذه؟ اش كدير هنا؟ هاي السيباد. تفاؤل ليها، واخا ما يكونش تفاؤل انا غادي نكملها انا بغيت نكملها، عجباتني بغيت نكملها وصافي. يا إلهي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في الجزء الثاني من درس الحسابيات في زد، لاغيتميتيك دون زد. هذا الفيديو ممكن يشوفوه الناس كيقراو بالفرنسية وحتى الناس كيقراو باللغة العربية. في الفيديو اللي فات وصلنا لو تhéorème دو بيزو اللي هو ان théorème très important. درنا une démonstration دي petits exemples، واحد الأمثلة. مي مازال لو كور ما سالاش، لان هذا الكور خصكم تعرفوا انه طويل بزاف. المهم في هذا الفيديو ان شاء الله غنحاول نهضر على لو تيوريم دو غوس، اللي هو ان ريزولتا دو تيوريم دو بيزو، هو نتيجه ديال تيوريم دو بيزو ولا مبرهنه بيزو. كنتيجه ديالو كتجي مبرهنه غوس او غاوس، اللي هي حتى هي مهمه بزاف وكتستعمل في التمارين. غنديمونطريوها بيان سور. ابخي غنديرو دوطخ تيوريم اللي هادو كامل عندهم علاقه بالاعداد الاوليه فيما بينها. لاحظوا ان قضيه او خاصيه الاعداد اللي كتكون اوليه فيما بينها هي خاصيه مهمه بزاف. ومن بعد غنشوفو دي بروبريتي وغادي ندوزو ليكواسيون ديوفانتيان او المعادلات ديوفانتيان اللي هي مهمه بزاف، ومن الاسئله اللي كيتحطوا بزاف في الامتحانات او في الامتحان الوطني اذا تحطات لاغيتميتيك دون زد. ما نطولوش بزاف. ونبداو. ولا قدرت ندير اكثر من هادشي راه غادي نديرو في هاد الفيديو، ما قدرتش البارتي 3 ان شاء الله ونكملها. نبداو بلو تيوريم دو غوس. لو تيوريم دو غوس اش تيقول لنا؟ الا كان عندك واحد جوج ديال الاعداد ا اي بي دون زد ايطوال، انتما غتعرفوا لا زد ايطوال علاش الزيرو ما صالحش. دونك ليكون ا و بي عددين من زد نجمه، عددين نسبيين. الا حققوا هاد الاعداد جوج ديال الشروط، لاحظوا ماشي غير جوج، نزيد ا بي سي، ا بي وحتى سي، خصنا 3 ديال الاعداد فين لي مساحه. ا بي et C, 3 nombres, 3 entiers relatifs non nuls، أعداد نسبية غير منعدمة، أعداد صحيحة نسبية غير منعدمة. إلا كانت عندنا جوج ديال لي كونديسيون. أول حاجة سي كتقسم البرودوي ديال أ فوق بي. قبل ما نكمل لكم هنا أجي شوفوا معايا. إلا كان عندنا واحد سي كيقسم أ في بي، أون جينيرال بصفة عامة ما يمكنناش نحكمو، وما يمكنناش نقولوا الوغ سي ديفيز ا ولا سي ديفيز بي. لا، يمكن يكون عندك واحد العدد كيقسم الضرب ديال العددين، ممكن، ولكن ما يقسمش واحد فيهم. مثلا نعطيكم مثال. مثلا هانتم شوف، هانت عندنا ناخدو عدد كبير شويه 12 مثلا كتقسم 24، كتقسمها حيت 24 هي 12 في جوج، مزيان.
ولا جينا 24 24 شنو هي؟ ولا نخليوها بحال هكا، نكتبو 24 على شكل الجداء. 12 كتقسم 24 شنو هي؟ نقدروا نكتبوها هي هي تلاتة في 8 مثلا. ها هي 12 كتقسم هاد لو برودوي اللي هو 24، ولكن واش كتقسم 3؟ لا. واش كتقسم 8؟ لا. دونك ماشي ديما نقدروا نقولوا الا كان واحد العدد سي ديفيز ا فوا بي، alors C divise quelqu'un de ces deux nombres. Alors C يقسم واحد من هاد العددين A و B، ماشي ديما. alors فوقاش كاينه اون كونديسيون، الا تحققات هذيك لا كونديسيون كيولي يمكن. هذا هو لو تيورم دو غوس، كيمكننا من اننا ندوزو عبر هاد لامبليكاسيون. alors C divise A. اوكي، شنو هو الشرط اللي خصو يكون؟ واخ إلا كانت عندنا سي ديفيز أ، الشرط هو أن يكون، باش نقولوا أن سي مثلا ديفيز بي، باش نقولوا أن سي ديفيز بي أو سي ديفيز أ، خصو يكون البي جي سي دي ديال سي و أ هو واحد، خصهم يكونوا أوليان فيما بينهما. يعني القاسم المشترك الأكبر ديالهم هو واحد. إلا توفر هاد الشرط، cela implique هاد جوج حوايج implique que C divise B. ولا كانت سي بي جي سي دي ديال سي مع بي هو واحد، alors C divise A. هذا هو لو تيوريم دو غوس. مهم بزاف، مهم. نعطيكم مثال، مثلا ناخدو شي اكزومبل. مثلا نعطيكم مثال، عاد نديرو من بعد نديرو لا ديمونستراسيون بروف. لاحظوا الا كانت عندنا عند 3 كتقسم 24 كتقسمها، اوكي، و 24 ممكن نكتبوها هي 12 بجوج. فوالا، لاحظوا ان هنا عندنا 3، باش نكتبها لكم بهذا الشكل، غنمحي هذه نخلي غير هذه. عندنا 3 كتقسم 12 بجوج. الشرط الثاني هو ان 3 و 2 أوليان فيما بينهما. نعاود نذكركم شنو هي أوليان فيما بينهما، يعني القاسم المشترك الأكبر ديالهم هو واحد. بلغة أخرى ما كاينش شي قاسم مشترك ما بيناتهم من غير واحد. هادشي اللي كيخلي أن هادي ما كتقسمش هادي. علاش؟ حيت إلا كانت سي كتقسم شنو غادي يطرا؟ غيولي القاسم المشترك الاكبر ديال هو السي الا ما كانش واحد، فهمت؟ والقاسم المشترك الاكبر ما بين و السي هو واحد، فهم؟ والسي تيقسم نفسه، فهمتي كيفاش؟ حيت الا كان تيقسم بي، فالبي جي سي دي ديال و بي هو الصغير فيهم. تيقسم بي، البي جي سي دي هو الصغير فيهم، هو الصغير فيهم. هادي اللي كانوا موجبين، ما كانوا سالبين كندير الفالور ابسولو. هادشي درناه في الفيديو اللي فات. اذا هادشي علاش الا كانوا اولين فيما بينهما كيكون بالضروره كيقسم الاخر. alors nécessairement il doit diviser l'autre nombre. صافي، لاحظوا رجعوا لهنايا، بي جي سي ديال 3 و 2 هو واحد. alors cela implique que 3 divise 12. وفعلا 3 ديفيز 12. هادي كنجرب لكم بالاعداد، مي في زيكزارسيس ماشي ضروري يكون عندكم اعداد، يقدر يكونوا شي حاجه اون فونكسيون دو ان، شي حاجه فيها الاكس فيها الايكغيك، خصكم تخدموا مع لو تيوريم دو غوس. هادشي فوق هادشي باش حصلنا عليه بالتيوريم ديال غوس، دابخي لو تيوريم دو غوس، باستعمال اولا حسب مبرهنات غوس. وقلت لكم ان لو تيوريم دو غوس هو نتيجه للتيوريم دو بوزو. دونك في البروف ديالو غنستعملو التيوريم دو بوزو. بروف، فوالا بروف. شنو في هاد لي زانغريديون حنا بلاتي ملي كنبغيو نبينو عباره بي امبليك كيو، اش كنديرو؟ كنسيبوزيو ان هادي عندنا فغي، اون اريف ا
كيو. صافي، كنفترضوا ان هادي عندنا وكنوصلوا لكيو، اولا نفترضوا ان هادي نون كيو اولا نون كيو امبليك نون بي. مي هنا في هاد الحاله ما هادي ما تنفعناش، نبينو ان سي ما كيديفيزيش بي، يعني سي ما كيديفيزيش هادي، و سي بي جي سي ديال سي و ا كيساوي ما تنفعناش. هادي كنستعملوها الا كان عندنا ديك تخالف كتولي كتساوي، كيسهل لينا نحلو نبينو هاديك لامبليكاسيون. اذا في البرهان ديالنا غنطلقوا من هاد الشيء، غنقولوا supposons que، نفترض ان supposons que C divise à B. ملي كنديرو هكا كتعني اي يعني المعية، جوج ديال الحوايج خصهم يتحققوا بجوج. راه عارف نتوما اللوجيك، الناس ديال السونسمات راه عارفكم نتوما، يعني بلا ما كنزيد نشرح كثر. ايكالا ان، غنفترضوا ان عندنا هاد دو كونديسيون وكتبتهم بحال هكا، المهم بحال ونوصلوا لهاد اللعيبه هادي. صافي، وصلوا ان سي ديفيز بي. فين في هاد الجوج اللي نقدروا نستخدموا فيها لو تيوريم دو بوزو. نذكركم تيوريم دو بوزو، تيوريم دو بوزو شي يقول لنا ان الا كان بي جي سي دي ديال سي و ا هو واحد، هادشي ايكيفالون ماشي امبليك بحال الاخرى اللي قبل من البوزو. ديك التيوريم اللي درنا قبل من البوزو اللي فيه دي اون جينيرال، كاينه غير امبليك. هادي ليكيفالونس، الناس اللي تفرجوا الفيديو اللي فات غيفهموني مزيان. هادشي ايكيفالون انه il existe U et V appartenant à Z tel que AU plus BV est égal à 1. ياك فوالا d'après Bezout. C'est bien, non? D'après le théorème de Bezout. حسب مبرهنة Bezout. De Bezout majuscule. Ok. D'après le théorème de Bezout, شنو غيكون عندنا؟ PGCD de C et A égale à 1. Cela est équivalent, on va dire qu'il existe un couple U et V. أنه يوجد واحد الزوج U و V من Z au carré. درت قوسين دونك نزيد ندير Z au carré حيت couple tel que CU plus AV égale à 1. هادشي ديمونطريناه المرة اللي فاتت. غنكمل هنا، نمسح هادي. الضو ملي كيجي هاد الضو هذا واش كاين في الضو. دابا داير هاد البوله هنا، عصبرو صافي. شوف ماشي مشكل. ندير بحال هكا، نكمل هنا. ابخي اش غنديرو هنا باش نستعملو هادي؟ خصنا دابا هادي شنو عطاتنا، ولكن خصنا نستعملو حتى الاخرى. ديما في لي ماتيماتيك هذاك الشيء اللي عندكم شدوه وفرزوه، يعني كتبوه اش كيعني. عاوتاني غنشدو هادي نكتبوها اش كتعني الثانيه، ومن بعد عاد نحاولوا نجمعوا ما بين هذان الشيئين وغنشوفوا واش نقدروا نوصلوا لهادي. صافي. اش كتعني سي ديفيز ا؟ سي ديفيز ا بي، سي ديفيز ا بي اش كتعني؟ تو سامبلومون كتعني كيل اكزيست، يوجد واحد الكا من زد، بما ان ا و بي من زد ايطوال، دونك هذا تا هو يكون كامل زد ايطوال. غيكون من زد ايطوال. علاش؟ حيت سي ديفيز ا بي يعني ا بي تيكالا كا فوا سي. الا كان كا هو زيرو يا بلاتي ما كيبان لكمش هادشي. ندير بحال هكا باش نكملو ليها. الا كان كا هو زيرو متيبقاش هاد. الا كان كا هو زيرو شنو غيخلق هادشي؟ الا كان كا هو زيرو ا بي تساوي زيرو. حنا عندنا ا و بي كاينين في زد ايطوال، ما عمرو بيساويو زيرو. مزيان. الوغ سمحولي ندور هادي. الوغ هادشي اش كيعني؟ ا بي تيكالا كا سي. صافي خليوها هكا. مزيان. باش نقدروا نستعملو هادي مع هادي، نخلطوهم مع خصها تكون عندي ا بي كاينه هنا. انا عندي ا دونك خصني نضربها في بي، نضرب هادي في بي. صافي.
غنضرب هادي في بي تولي عندي A C U plus B C U plus A B V égale à B. صافي ساهل. Donc voilà. Voilà, alors CU plus AV égale à 1 هادشي كي implique بلي هادي U نضربو قلنا في بي غتولي عندنا بي سي يو بلس ا بي في est égal à بي. ضربنا المعادلة كاملة في بي. مزيان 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 مزيان. ا بي نقدرو نعوضوها بكا سي. علاش؟ حنا باغي نبينو سي ديفيز بي ياك. هادشي خصنا نعملوه بالسي، نعملوه هنا بالسي. لا عملنا بالسي غتولي السي نضربها فشي حاجة كتساوي بي، وهادشي كاين أن سي ديفيز بي. فهمتو؟ ا بي هي كاف سي نعوضوها بي سي يو بلس ا بي اللي هي كا سي غنعوضتها في في غنتعوضت هادي بهادي انا عوضت مزيان. عندي السي هنا والسي هنا غنعمل بها سي اميل بي يو بلس كا في ايكال بي. سي فشي حاجة كتساوي بي، هادشي اش كيعني أن سي ديفيز بي. هذا نسميه كامل نسميه كا غون كا إيكال بي، وهادشي كيعني أن سي ديفيز بي. إي فوالا أون ا ديمونطخي لو تيوريم دو بوزو. شفتو كيفاش؟ باستعمال هاد لي دو كونديسيون تيوريم دو بوزو ديفينيسيون ديال ديفيز جمعناهم مع ووصلنا للنتيجة اللي هي سي ديفيز بي. شفتو كيفاش ساهل؟ خص واحد غير يخدم جيست لي ديفينيسيون اللي كيعرف. بوزو ديفينيسيون ديال ديفيزيبيليتي وصافي ها هي خرجت لينا. هذا هو لو تيوريم دو غوس، عقلوا عليه مزيان. نعاود نهضر معكم عليه، وهو انه الا كان عندنا سي ديفيز واحد البرودوي، واحد العدد كيديفيزي الضرب ديال العددين، مفوقاش نقدروا نقولوا ان كيديفيزي واحد فيهم الا كان البي جي سي دي مع الاخر كيساوي واحد. صافي هذا هو تيوريم دو غوس. شوفوا معايا هاد ليكزومبل هذا. وانت كتفرج في احد الفيديوهات ديالي وبغيتي تشوف كاع الدروس اللي انا دايرهم، غادي تدخل لاشين ديالي هنا، غتنزل شويه لتحت، راه هي غتبان لك زكريا بويجا، غتدخل لاشين ديالي ها هي فوالا. ابخي غتنزل هنايا غتلقى لي فيديو الاخرين اللي حطيت، وغادي تلقى بعض الدروس لتحت اللي انا اللي مليستيهم ومرتبهم ديال الباك. لكن هنا ما كاينش جميع الدروس. الا بغيتي تلقى جميع الدروس اللي انا دايرهم غتمشي للبلاي ليست، راه هي كاينه هي الثالثه الفوق فوالا. وهنا غادي تلقى لي بلاي ليست كريي، راه هما انا اللي درتهم، كاينين بزاف. باش تافيشيهم كاملين غتبرك على بلاي ليست كريي تما فوالا. ها هما جميع الدروس اللي قمت بانجازها واستمتع بها مع راساتك. مونطري كو بين ان لكن ان يقسم 6 عامل ان زائد 1 cela implique او هذا يستلزم ان ان ينتمي الى المجال واحد او ينتمي الى المجموعة عفوا ماشي مجال لونسومبل اللي فيه 1 2 3 4 6. يعني ان يا اما هو واحد يا اما هو جوج يا اما هو ثلاثة يا اما هو 6. صافي مزيان. كيفاش غنبينو هادي؟ اون فوا تشوفوا ان ديفيز واحد البرودوي ديال دو نومبر خصكم تجيني نشان فراسكم لو تيوريم دو غاوس، دو ثيوريم ولا دو ثيوريم اوف غاوس. يا للروعة. سمحوا لي تيوريم دو غاوس. لا بروف ولا لا ديمونستراسيون. اش من بروف هنا؟ واش هذا تيوريم؟ بغيت نقول سوليسيون. شنو هي السوليسيون؟ تو سامبلومون حاولوا معاه، ديروا بوز وحاولوا معاه، عاد رجعوا تبعوا معايا شوفوا داكشي درتو هو هذاك ولا لا. نطبقوا تيوريم نيشان. عندنا ان ديفيز 6 فاكتور ان بلس 1. دوزيام كونديسيون راه عندنا هي ان بي جي سي ديالو مع ان زائد 1 عددين متتابعين هما اوليا فيما بينهما. ديجا بيناها وقال باستعمال تيوريم دو بوزو.
ايه. دونك عندنا هاد لي دو كونديسيون. اذا حسب مبرهنة غوس، alors d'après le théorème de Gauss عندنا n غاديفيزي 6، n ديفيز 6. وإلا كان الأستاذ عندكم تيتفاهم صحيح دير له بحال هكا، دير له هنا غوس ودير له n ديفيز 6. هادشي كيرخف شوية الكتابة، ولكن ما كنصحكمش ديروها، لأنه كاين بعض الأساتذة نجانا الله منهم، نجانا الله وإياكم منهم، مع كل الاحترام والتقدير. إلا شافك درتي هادي يقدر يعطيك زيرو. المهم كتب وبشوية عليك. ان ديفيز 6 مزيان. ان ديفيز 6 واحد عدد ديفيز 6، إذا غينتمي لمجموعة القواسم ديال 6. وشنو هما القواسم ديال 6؟ هما 1 2 3 6 tout simplement. Alors finalement n appartient à 1 2 3 5. لا 5 كديفيز 6 كتقسم راسها. وبهكا غنكونو جاوبنا على هذا السؤال اللي هو سهل. اذا مبرهنة غوس تتقول لنا ان الا كان واحد العدد تيقسم الضرب ديال العددين، فوقاش نقولوا انه تيقسم واحد فيهم. غادي نوريكم واحد الجروب اللي هو مات فيزيك اس في تي ليسي ماروك. هذا الجروب هو كيتكون من اساتذه وتلاميذ علوم رياضيه من جميع الشعب، وانا ايضا عضو في هذه المجموعه هذه، وغتلقاو اللين ديالها في لا ديسكريبسيون. كاين واحد المبرهنة اخرى تيوغيم اللي هو في كور يكون سميتو تيوغيم 5 ولا شي حاجه بحال هكا. هذا هو نتيجه لبوزو وحتى لغوس، نقدروا نديمونطريو بوزو ولا بغوس. لاحظوا ان هذا الدرس متسلسل. هاد التيوغيم اش تيقول لنا؟ لاحظوا معايا، سوا sur 3 nombres A, B et C sont des entiers relatifs non nuls. عدد صحيحة نسبية غير منعدمة. إذا كان التيوغيم كيجاوب على هذا السؤال، نكتب هنا إذا كان A ديفيزي سي ياك A و B حتى هي كديفيزي سي، فوقاش نقولوا أن A فوا B كديفيزي سي، حيت هادشي ماشي ديما عندنا محقق. مثلا نقولوا 3 كتقسم 6، مزيان، وجوج لا ندير 3 كتقسم 12 و واحد لا نديرو 5 كتقسم لما كتقسم 12 3 كتقسم 15. ندير شي مثال في شكل، نفكر في مثال. فوالا انا لقيت واحد كونتر اكزومبل او واحد ليكزومبل عفوا كونتر اكزومبل. الا كانت عندنا 4 كتقسم 20 اي 10 حتى هي كتقسم 20، بجوجهم كيقسموا 20. ولكن واش 4 في 10 هنا قلنا ا فوا بي 4 في 10 اللي هي 40 كتقسم 20؟ لا ما كتقسمهاش. دونك هادشي ماشي توجور فغي، هاد لامبليكاسيون ماشي ديما فغي. فوقاش تكون صحيحه؟ الا كان البي جي سي دي ديال ا و بي هو واحد عاوتاني. فوالا هاد التيوغيم حتى هو مهم بزاف، وغادي تقدروا تحتاجوه في اكزرسيس. الوغ التيوغيم تيقول انه الا كان عندنا ا ديفيز سي بي ديفيز سي بي جي سي دي دو ا اي بي هو واحد، هادشي كامل يستلزم امبليك كو ا فوا بي ديفيز
سي يعني ما كيتعداوهاش، يبقاو تيديفيزيو. هادشي كامل بسبب هاد الخاصية ديال الأوليان فيما بينهم. يعني هاد الخاصية عندها أهمية كبيرة ومازال غتشوفو أهمية ديالها. مزيان. ديمونستراسيون، غنشوفو دابا ديمونستراسيون. نقدرو نديمونطريوها بدو ميثود. الأولى اون يوتيليزون لو تيوريم دو بوزو، الثانية اون يوتيليزون لو تيوريم دو غوس اللي يلاه درناه دابا. نبداو ببوزو. شنو عندكم كل وحده في هادو غترجموها؟ شنو عندكم ا ديفيز سي اش كتعني؟ سي اش كتعني؟ كتعني انه الى اكزيست واحد الكا، ندير له كا 1. علاش؟ حيت حنا مثلا بي ديفيز سي غنديرو الى اكزيست هكذا تلك سي، نديرو يعني يكونوا عندنا جوج ديال لي كا، نديرو كا 1 كا 2 صافي. مزيان. اكزيست كا 1 من زد ايطوال تلك سي هي كا 1 في ا. مزيان. والثانيه بي ديفيز سي غنشدو هاد لي دوني كامل غنفسروهم ونجمعو بيناتهم. و بي ديفيز سي اش كتعني؟ il existe un autre cas 2 appartenant à z étoile tel que c égale à k2 fois b. مزيان. هادي هاي voilà on a et PGC des deux A et B est égal à 1 d'après Bezout. donc c'est bien là Bezout غنختصرها بحال هكا BZ. il existe UFV من Z مرة نبقى نول لكم هكا، مرة Z مرة كوبل tel que تاع الكتابة صحيحة tel que AU plus BV est égal à 1. مزيان. حنا باغي نوصلو ان AB ديفيز سي، يعني شنو خصنا نديرو هنا؟ شنو خصنا نديرو؟ اننا هنا نضربو مثلا في السي، نضربو في هادي في السي، غتجينا هنا السي فوالا، والسي فيها ا وفيها بي، ملي غنعوضو منها غنعملو ب ا فوا بي، وغيولي ا فوا بي فشي حاجه كتساوي السي. دونك غنقدرو نديمونطريو ان ا بي ديفيز سي. هانتوما غتشوفو كيفاش. نكمل هنا، نكمل هنا. مزيان. دونك نكمل هادي، نعوض هنايا هادي نكمل عليها، غنشد غنضرب في السي، نضرب في السي باش نستعمل هاد الجوج هادو، غنضرب هادي كامله في السي. اش غتولي عندي؟ سي ا يو بلس سي بي في ايكال سي، حيت السي في واحد هي السي. مزيان. هادشي كيامبليكي نعوض السي، السي هي كا 1 فوا ا. بلاتي لا هنا كا 1 فوا ا عوضت بها هنا غتولي لي ا او كاري، ما عندي ما ندير بها، انا خصني ا فوا بي ا فوا بي. دونك هنا هاد القيمه هادي كا 1 فوا ا غنعوض بها في هاد السي اللي هنا، وهاد السي اللي هنا غنعوضها بكا 2 فوا بي، حيت هما بجوجهم نفس القيمه صافي. دونك هنا في هاد البلاصه الاولى غنعوض بكا 2 فوا بي فوا ا يو، هاهي كا 2 فوا بي هي هادي السي. كون عوضت بكا 1 فوا ا غتولي لي ا او كاري، ما عندي ما ندير بها، انا خصني نعمل هنا هادشي اللي هنا خصني نعمل ب ا فوا بي باش نبين ان ا فوا بي ديفيز سي، حيت غنلقاها ا فوا بي مضروبه في شي حاجه كتساوي سي، فهمتوا؟ بلوس وهاد السي اللي هنا غنعوضها بكا 1 فوا ا باش تولي لي ا فوا بي هنا كا 1 فوا ا، هاهي فوا بي فوا في، هي هادي السي اللي عوضت بي في ايكال سي. هنا عوضت. مزيان. امبليك هاهي ا فوا بي كاينه هنا، وها ا فوا بي كاينه هنا، غنعملو بها ا فوا بي اميل. شنو غيبقى لي هنا؟ كا 2 يو بلس شنو غيبقى لي هنا؟ كا 1 في ايكال سي. هذا كامل غنسميوه واحد كا كبيره. دونك ا بي فوا كا ايكال سي. وهادشي كيعني ان ا فوا بي ديفيز سي، وهادشي اللي كيقولوا لنا هاد لو تيوريم. لاحظوا كيفاش كون ما كانتش بوزو، كون ما كانتش هاد الشرط هذا اللي هو خدمنا فيه بوزو، ما
ما يمكنناش نوصلوا لهاد النتيجه. دونك هاد الشرط انديسبونسابل. اوكي، يعني ما يمكنش نتخلاو عليه صافي. واحد الخاصيات ثاني تقدروا تحتاجوهم في التمارين شنو هما بحال هادو، انا نبداو بهم. هما بزاف ديال الخاصيات، نبداو بالاولى. هما عندي ثلاثه انا، ومن بعد هادشي ندوز للمعادله ديوفانتيه اذا قديت. مزيان. الوغ الا كان بي جي سي دي ديال ا و بي هو واحد، و بي جي سي دي ديال ا و سي هو واحد، هادشي الي تيكيفالون غادير، يعني ايكيفالونس، يعني هادي كتعطينا هادي وهادي كتعطينا هادي. هادشي ايكيفالون غادير كو البي جي سي دي ديال ا و بي فوا سي، بي فوا سي هو واحد. avec A et B et C sont des appartenant à Z étoile. Pour la preuve راه باين شنو غنستعملو، théorème de Bezout. هادي بوزو عطينا بوزو عاوتاني. صافي كاين غير بوزو هنايا. باش تعرفوا التيغوم دو بوزو راه مهم بزاف، ومازال غير نحتاجو. هنايا هنا ا بي جي سي دي ديال ا و بي هو واحد. دابا كنديمونطريو دابا هادي. باش نديمونطريو هادي خصنا نفترضوا عندنا هادي ونوصلوا لهادي، بما انها كاينه ليكيفالونس خصنا نفترضوا عاوتاني هادي ونوصلوا لهادي. دابا نبداو بالاولى، هاد الاتجاه، نبداو بهاد الاتجاه هو الاول. عندنا بي جي سي ديال ا و بي هو واحد، هادشي ايكيفالون غادير باغ بيزو. انا كنختصر كتابه هكا، نتوما يعني شوفوا على حساب بيزو. équivalent à dire que il existe U et V. ندير نسميهم حيت مازال عاوتاني غادي نديرو لا بيزو. il existe سميهم U V، الاخرين نديرهم U prime V prime. U et V من Z tel que AU plus BV égale à 1. خوت عم نزرب دابا. الثانية بي جي سي دي ديال أو سي هو واحد، équivalent on va dire que il existe U et V Z tel que U prime V prime. شي زر باش كدير c'est tel que AU prime plus B plus C V prime est égal à 1. عندنا لي دو، حنا خصنا نحصلو على بي فوا سي. هادي باش نلقاو هادي شنو خصنا نلقاو؟ خصنا نلقاو ا فشي حاجه زائد بي سي فشي حاجه كتساوي واحد. بما ان بوزو فيها ليكيفالونس دونك لقينا إل اكزيست واحد جوج اعداد تلك الكومبينيزون لينيير ديالهم كتساوي واحد. هادشي كيعني ان بي جي سي تي ديال ا و بي سي كتساوي واحد حسب بوزو، حيت بوزو ماشي من هادي كتعطينا هادي، من هادي كتعطينا هادي. الا لقينا عاوتاني هادي كنستنتجو هادي هي بوزو فيها ليكيفالونس. ها نتوما كنكتب ليكيفالونس هنايا. دونك خصني نلقى هادي باش نحصل على بي فوا سي. كاينه بينا وكاينه سينا، دونك خصني نضرب هادو في بعضياتهم. هادشي اللي غندير. نسمي هادي 1 وهادي 2. غندير 1 فوا 2 اللي المعادله الاولى في الثانيه. شنو غتعطيني؟ يلا سير نكتبوها بعدا. يو بلس بي في عامل ا يو بريم بلس سي في بريم ايكالا 1 ايكالا واحد في واحد اللي هي واحد. هنا غنشرحو هادشي. سير ا يو فوا ا يو بريم اللي هي ا كاري يو بريم زيد بلس هادشي طويل الخوت. المهم الله يرزقنا الصبر. ا يو في سي يو هي ا سي يو بريم. اشنو تساوي واحد الجبل لنا هادي. اش كدير هنا؟ هاي سيبات. كايناش تساوي واحد. مزيان يو بريم. مزيان دابا ندوزو بي في بي
أ هاي أ بي اللي باغينها بي أ في أو بريم زائد بي سي في لا هادي راه في أو بريم بلس بي في سي أو بريم اللي هي بي سي في أو بريم إيكالا مزيان. دابا أنا خصني نلقى باش غندير عندي قلت لكم شنو خصني نلقى هنا في شي حاجة زائد بي سي في شي حاجة كتساوي واحد. عندي بي سي هنا بي سي هنا بي سي هاهي هنا خصني هنا واحد السي خصني السي دونك غنضرب كلشي غنضرب هادي كلها غنضربها في السي صافي غنضربها في السي مزيان. ملي غنضربها في السي نضربها في السي ولكن بلاتي انا عندي بي في ا في او بريم صافي. لا عندي هنا عندي هنا دونك نقدر نعمل بأ هادي كاملة وانا نخلي بي سي في هادي بلا ما نضربو في السي بلاش عامل نعملو هنا بأ حيت هنا خصنا نلقاو عامل شي حاجة كاينة في هادو ثلاثة ولا كاينة بي سي في شي حاجة دونك صافي باينة عامل او بريم بلس سي او بريم سي او في بريم هادي على ما أظن سي او في بريم غلطت هنا باش ضربت بلس بي في او بريم ماشي سوقي واخا يكونو غلطين انا ماشي سوقي. المهم انا خصني ندخل ليا شي حاجة زائد بي سي في شي حاجة وراه صحاح هما ماشي غلط. في او بريم تساوي واحد هذا كامل نبوزيو هو الفا هذا كامل نبوزيو هو الفا هذا نبوزيو بيتا هذا كامل نديرو هو الفا هذا كامل وهذا هو بيتا وانا دونك غنمسح هادشي وغنعاود نكتب حيت ما قادتنيش البلاصه. دونك وصلنا لهنا بوزون نضع الفا هو هذا هو ا او بريم بلس سي او في بريم بلس بي في او بريم اي بيتا نحطو هو في او بريم دونك الوغ غتولي عندنا ا في الفا زائد بي سي بيتا إيكالا d'après Bezout PGCD ديال A و C سي A ولكن ما ساليناش الخوت حنا راه بينا غا هادي امبليك هادي خاصنا عاوتاني نبينو هادي امبليك هادي. دابا عكسيا ساهلة دابا هادي واخا سميتها عكسيا ما معكساش يا هلا الروعة. نبداو من هنا ونبينو هادي فوالا يعني غنسيبوزيو ان هادي عندنا اون ا بي جي سي دي دو ا اي بي سي ايكالا نخدمو بوزو ابخي بوزو شي كيعطينا انه il existe نسميهم انا الفا اي بيتا باش ميتخلطوش مع الفا و بيتا الفا و بيتا ماشي الفا و بيتا ديال اللي فاتو الفا و بيتا وحدين اخرين دا من زد تيل كو ا الفا بلس بي سي بيتا تيكالا بوزو بقنا بوزو هادشي ايكيفالون ادير كو حنا شنو باغي نوصلو ان بي جي سي ديال هادي ودي ايكالا بي جي سي ديال هادي ودي ايكالا تو سامبلومون هادي اش كتعني هادي كتعني اننا نلقاو في شي حاجه زائد بي في شي حاجه كتساوي واحد ونطبقو بوزو كذلك هادي في شي حاجه زائد سي في شي حاجه ونلقاو واحد ساهله عندنا هنا السي عندنا هنا كلشي عندنا بي دونك كلشي عندنا هادشي كاينين نديروها على لامبليكاسيون
هي اللي محتاجين باغا نبينوها من هنا لهنا. هنا نقدروا نديرو في الفا زائد، حنا باغا بي فشي حاجه ناخدو بي في سي بيتا، ماشي سي بيتا. سي بيتا، فوالا سي بيتا إيكال نعتبرو هذا هو اليو وهذا هو الفي، وحنا بينا بي بينا هاد الاولى. ونقدروا نقولوا عاوتاني نقدروا نقولوا بلاتي ما نريديجيهاش بحال هكا، نريديجيها بواحد الطريقه اخرى. هانت الاولى غنعتبروا ان هذه هي عدد وهذه عدد فيكس، دونك نقولوا اون بوز نسميو هذه اطوال. اون بوز خصك الاستاذ توصل له الميساج بواحد الطريقه مزيانه، فهمت؟ اون بوز يو هي الفا اي في هي سي بيتا دون étoile. Il a posé شنو on trouve ولا on obtient سنجد بأن AU plus BV هي واحد. d'après بيزو هادشي كيعني أن البي جي سي دي ديال A و B هو واحد. ها هنا جاوبنا بينا الاولى هذه. بالنسبه للثانيه غنمسحو نعاود نكتب هنا. بالنسبه للثانيه غنبدلو غير هاد اون بوز، غنديرو اون بوز يو هي الفا مزيان، حيت خصنا هادو بجوج فيها هنا خصنا سي شي حاجه، دونك هنا بحال نديرو سي نقلبو البلاصه ديال سي و بي، نديرو سي في بي، وغنبوزيو هاد في هي بي بيتا هي هادي. En posant U et alpha dans étoile, on trouve عاوتاني باللي A نسميوها نديرو U بريم هنا باش ميتخلطناش مع ديال الأخرى. A U بريم بلس B بلس C V بريم اللي هي هادي C V بريم إيكال 1. ودابخي بزو غنلقاو بلي بي جي سي دي دو ا سي ايكال 1. لقينا هادو بجوج، دونك بينا لابليكاسيون انفيرس، وبالتالي هادشي ما نكتبوش باغ كونسيكون ولا اون كونكلوزيون، بالتالي هادي ايكيفالون هادي صافي بلا ما نعاود نكتبها. عاوتاني عندنا لي دو جوج ديال الخاصيات لي دو بروبريتي اللي هما اللي بقاو باش غنسالي هاد الفيديو، حيت ليكواسيون ديال فونتين غنديرها حتى الفيديو الجاي ان شاء الله باش نركز عليها مزيان، حيت مهمه. مبغيتش نديرها وانا عييت في اخر الفيديو باش نشرحها مزيان ونعطي دي زيكزامبل نفهمها لكم مزيان. بالنسبه للديمونستراسيون ديال هاد الجوج هادو ساهله ما طويلاش بحال الاولين. بالنسبه للاولى غنديرو غير الترجع، نبداو بالاولى هادي. لاحظوا لي كيفاش خصنا نفترضوا هادي ونلقاو هادي، ونفترضوا عاوتاني هادي ونلقاو هادي. وما تنساوش ديروا في بالكم هذيك اللي بيناها الاولى، هذيك غنستعملوها حتى هي. لاحظوا انا نقدر نبين لكم هذيك الاولى هنا ولا شي حاجه مزيان. دابا نفترضوا هذه بالنسبه لجوج بروف ديال جوج. شنو غنديروا؟ غادي نفترضوا اننا عندنا هذه سيبوزون كو نسيبوزو بان عندنا بي جي سي دي دو ا بي هي 1. لاحظوا ان هذه فيها ان، نديرو الترجع يعني هذه نحطوها نسميوها بي دو ان فوالا، سوا بي دو ان هي بي جي سي دي ديال ا بي ان يكال 1. عباره بغينا نبينو انها صحيحه لكل ان من ان ايطوال، يعني الحد الاول هو واحد. نديرو الترجع كما تشوفوا ان بينوا شي حاجه لكل ان، فكروا في الترجع يقدر يكون هو الحل. الوغ مونطرون باغ ريكورونس نبينوا بالترجع ان هذه صحيحه. مونطرون
بلا ما نكتب هادي صوب فاهمنا نتوما. نبينو بالريكورونس. pour n égale à 1. Pour n égale à 1 on a A PGC ديال A و B لا كان n هو واحد B أس واحد هي B هي واحد فغي. علاش فغي؟ حيت حنا افترضناها صحيحة دونك هادي فغي. ها ليطاب الثانية شنو هي؟ لا ليطاب الثانية هي غادي نقولو غنسيبوزيو انها صحيحة لاجل ان وبينو انها صحيحة لاجل ان زائد واحد. سيبوزون كو P de n plus 1 P de n عفوا P de n اللي هي P de C ديال A و B أس n هي واحد est vrai et montrons que P de n plus 1 اللي هي P de C ديال A و B n plus 1 هي واحد est vrai. مونطريو انها محقة. كيفاش غنديرو ليها؟ شوفوا معايا لاحظوا معايا انه بيان سور هنا انا نسيت ما قلت لكمش واحد الحاجه. هنا راه غادي من هادي لهادي، يعني هادشي اللي كنبينو فيه راه من هاد الاتجاه. الامبليكاسيون الاولى باش نبينو واحد العبارتين متكافئتين كنبينو ان بي امبليك كيو و كيو امبليك بي. حنا في المرحله ديال اننا نبينو بي امبليك كيو هادي كتامبليكي هادي. دونك سيبوزينا هادي بغا نوصلو لهادي. هادشي علاش حطينا هادي هي بي دو ان وبغينا نبينوها باغ ريكورونس بالترجع. مزيان نرجعو هنا باغا نبينو ان هادي كتساوي واحد. فوالا مزيان حنا شنو مسيبوزين ان هادي كتساوي واحد. دونك عندنا هادي كتساوي واحد سيبوزينا حتى هي واحد، وعندنا بي جي سي دي ديال A و B هي واحد. ها ما عقلتوش على البروبريتي الاولى اللي درنا، هادر الثانيه والثالثه. البروبريتي الاولى شنو بينا فيها؟ انا نكتبها هنايا. الا كان عندنا بي جي سي دي ديال A و B هو واحد و بي جي سي دي ديال A و C هي واحد، دونك البي جي سي دي هادشي ايكيفالون غادي يكون بي جي سي دي ديال A و B C هي واحد. فهنا غنديرو بي ان في بي. بي كتلعب الدور ديال سي هنا. فهمتو كيفاش؟ وملي غنضربو هادي في هادي عطينا ان بلس ان غنكونو بينا ان بي ان بلس ان هي صحيحة. دونك دابخي propriété précédente هادشي équivalent à dire que A بي سي ديال A و B نضربو في بي ان تساوي واحد اللي هي A بn plus 1 voilà 1. Donc montrez-la par récurrence, montrez-la Pn plus 1 c'est ça. Donc on a montré par récurrence la propriété de بين الخاصية جوج. لا بلاتي بينا غير لامبليكاسيون الاولى. دابا خصنا نسيبوزيو هادي ونوصل لهادي عاد نقولو انا مونطري لا بروبريتي دو. مزيان دونك غادي نمسح دابا اش غنديرو الاكس. غنسيبوزيو ان هادي عندنا ونوصلو لهادي. هادي كي غنديرو ليها كنظن ساهله. هانت عندنا ولا سيبوزون كو بي جي سي دي ديال A و بي ان هي واحد. توجور غنستعملو البروبريتي اللي قلت لكم الاولى بين ان بي جي سي ديال A و B هي واحد، بي جي سي دي ديال A و C هي واحد، دونك بي جي سي دي ديال A و B C هو واحد. ليكيفالونس كاينه. دونك الا كانت عندنا هادي كنلقاو عاوتاني هادي. دونك غنحاولو نستعملو الاتجاه الاخر. هادي كتعني ان A بي جي سي دي ديال بي ان موان 1 فوا بي، حيت بي ان موان 1 في بي أس ان موان 1 في بي هي بي أس ان صافي تساوي واحد. هادي
ضرب برودوي ديال جوج دو نومبر. مزيان، هادشي شنو كيعني؟ هادشي ايكيفالون غادي دابخي لا بروبريتي ان، الا كان بي جي سي دي ديال ا مع الضرب ديال جوج اعداد كيساوي واحد، يعني بي جي سي دي ديال كل واحد معاهم فيهم بي جي سي دي ديال ا مع كل واحد فيهم هي واحد. حنا باغا نبينو ا بي جي سي دي ديال ا و بي هي واحد، يعني غادي بهاد الاتجاه. دونك بي جي سي دي دو ا اي بي هو واحد، حنا بيناها. دونك بينا هاد لامبليكاسيون. عاد نقولو با كونسيكون اون دا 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 دا. مزيان، بينا البروبريتي 2، بقات لنا البروبريتي 3. بقات لنا البروبريتي 3. بروبريتي 3 حتى هي غادي نستعملو فيها لي دو بروبريتي اللي قبل، ولا كيبان لي نستعملو فيها غير هاد الثانيه باش نديمونطريو هادي، نستعملو هادي، وهادي قصيره بزاف، هادي قصيره بزاف ما نطولوش معاها. دونك غنسيبوزيو اننا عندنا هادي، ما غنحتاجوش نديرو امبليكاسيون نعاودو نرجعو، غنديرو غير ليكيفالونس نيشان، حيت هادي فيها ليكيفالونس. لاحظوا كاين تشابه ما بين الجوج، كاين تشابه. فوالا بروف ديال 3، هادي بروف ديال 3. شنو باغا نبين؟ شنو غنسيبوزيو؟ اون سيبوز عندنا ان بي جي سي دي ديال ا و بي ايكال ا باش نخدمو بهادي. دابخي البروبريتي 2، فوالا دابخي 2 شنو عندنا؟ عندنا ا بي ان بي جي سي دي ديال ا و بي على بيسونس ان هي واحد، ولكن حنا خصنا على بيسونس ان من هنا. مزيان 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 مزيان. دونك شنو غندير؟ هادي اش كتعني؟ هادي ايكيفالونس، ايكيفالونس غنملي ايكيفالونس، ليكيفالونس نقلبو غير الادوار، نديرو بي جي سي دي ديال بي ان و بي على بيسونس ان و ا هي واحد، قلبنا غير الادوار. او غنعاودو نخدمو البروبريتي 2، ولكن باعتبار هذا هو البي، فهمتي؟ غنعاودو نابليكيو بروبريتي 2 وغنابليكيوها بالنسبه ل ام. اوكي، بي ان ا ام ايكال ا. ابليكينا البروبريتي جوج مرات، ابليكيناها قلبنا وعاودنا ابليكيناها وعطاتنا هادشي، ونعاودو نقلبو عاوتاني. وبيناها بليكيفالونس، حيت هادي كدوز لنا بليكيفالونس، دونك بلا ما نحتاجو نبينو هاد لامبليكاسيون وهاد لامبليكاسيون. ايوا شتو؟ اي دونك انا مونطري سي بروبريتي اللي هما مهمين بزاف وغنخدمو بهم. كنتمنى تكونوا استفدتوا هاد الفيديو. الفيديو الجاي ان شاء الله ليكواسيون ديال فانتين هي اللي غندوز ليها مباشره، هي الاولى غنبدا بها، ونكملوا هاد الكور اللي هو طويل بزاف. انا مستعد انني نكملو معكم، خصكم غير تبارطاجيو لا فيديو. خصني نشوف التفاعل عليها، واخا ما يكونش التفاعل انا غادي نكملها، انا بغيت نكملها، عجباتني بغيت نكملها وصافي. يلا السلام عليكم.